الحمد لله الذي خلق الشهور والأعوام والساعات والأيام وفاوت بينهما في الفضل والإكرام، وربنا يخلق ما يشاء ويختار، فأصلي وأسلم على محمد المختار صلى الله وسلم وبارك عليه ما تعاقب الليل والنهار، وعلى آله وصحبه البررة الأخيار. أما بعد، فإخوة الإسلام، إن شهر صفر شهر من الشهور الهجرية التي خلقها الله عز وجل وعدها في كتابه يوم خلق السماوات والأرض. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم. ولم يرد في فضله ولا ذمه حديث، بل وما ذم رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا من الشهور ولا يوما من الأيام. وسمي بصفر بسبب خلو المنازل من أهلها في الجاهلية لخروجهم للقتال فيه، لأنه أول شهر بعد شهر محرم الذي يحرم فيه القتال في الجاهلية. فجاء الإسلام فأكد هذا المبدأ العظيم، فقيل سمي بصفر من قولهم صفر المكان إذا خلا، وأصفرت الدار إذا خلت. وهو الشهر الذي وقعت فيه أحداث عظام وتاريخ جليلة كغزوة الأبواء وفتح خيبر. فهو شهر من أشهر الله وزمان من أزمنة الله، لا يحصل فيه إلا ما قضاه الله وقدره، والأزمنة لا دخل لها فيما يقدره الله سبحانه وتعالى. ولقد كان العرب في جاهليتهم وقبل الإسلام يتشاءمون من شهر صفر، ويعتقدون أنه شهر حلول المكاره ونزول المصائب. كذلك كان المشركون يتشاءمون من شهر صفر، لأنهم يعودون فيه إلى السلب والنهب والغزو والقتل بعد الكف عنها في الأشهر الحرم، حتى إنه لا يتزوج من أراد الزواج في هذا الشهر لاعتقاده أنه لا يوفق، ومن أراد تجارة فإنه لا يمضي صفقته في شهر صفر خشية ألا يربح. بل إن التشاؤم والطيرة لم يكن حادثا عند العرب في جاهليتهم فحسب، بل كان موجودا في الأمم التي سبقتهم. فقوم صالح عليه السلام تشاءموا منه فقالوا اطيرنا بك وبمن معك. وأصحاب القرية تشاءموا بالمرسلين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. وآل فرعون تشاءموا بموسى ومن آمن معه، كما أخبر الله تعالى عنهم بقوله فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وإذا كان أهل الجاهلية يعتقدون في بعض الأشهر الاعتقادات الباطلة، فإن الناظر لحالهم يرى جهلهم وبعدهم عن الهدي الرباني السليم والواضح، فهم لا يعلمون وهم لا يؤمنون وهم لا يفقهون، وهم صم بكم عمي فهم لا يرجعون. فما بال فئة من أمة محمد صلى الله عليه وسلم من أهل التوحيد والهدي الرباني النبوي أبت أنفسهم إلا التشبه بأهل الجاهلية والحذو حذوهم في بعض بدعهم والتشاؤم بهذا الشهر والاعتقاد بهذه الخرافات والضلالات والبدع والمحدثات. فمن البدع التي نراها ونجدها منتشرة عند حلول شهر صفر ويعتقدها بعض من الناس هداهم الله التوقف عن إقامة حفلات الزواج
وإقامة الأعراس في هذا الشهر تمسكا بما عليه أهل الجاهلية من التشاؤم. وقد روت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. وقد حارب النبي صلى الله عليه وسلم هذه المعتقدات الفاسدة ونهى عنها، فقد ثبت عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل. فسئل: ما الفأل؟ فقال: الكلمة الحسنة. فأراد صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث نفي ما كان يعتقده أهل الجاهلية من الاعتقادات الباطلة التي تؤثر في القلب وتضعف الظن الحسن بالله عز وجل. إخوتي في الله، فنداء اليوم لكل هؤلاء رجالا ونساء ممن لا يزالون لهذا اليوم يعتقدون بمعتقدات جاهلية ويحذون حذوهم في التشاؤم من كل شيء حولهم، والتشاؤم من شهر صفر، ورد الشقاء والخسران والفشل والإحباط والمشاكل والهموم إلى هذا الشهر، أن يتقوا الله عز وجل في أنفسهم، وأن يراجعوا أنفسهم وعلاقتهم وإيمانهم بالله تبارك وتعالى، وأن يعلموا علما يقينيا حقيقة قول الله عز وجل: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. ويؤمنوا إيمانا صادقا بقول الله تبارك وتعالى: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم بما فيه من البيان. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.